محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، الوجه الرابع أراتنيا وجه ضلال الأحباشية علينا لنو أن المشابهة ممساسل اليهودي كيهودية وشقا ممساسل على الحقيقة بحقيقة علي هم الأحباش ناتشو بأونة لاي كيهودية وشقا يتمساسل جماعة وشمع ناتشو بيبان أحباش ناتشو. وكل من نفع ورك يدرجه هلو أسماء الله يا الله سموتشن ورك يدرجه هلو وصفاته يا الله بحري وتشن ورك يدرجه هلو التي يأتي يا الله سم يا الله بحري جاءت يمتاج في كتابه بتكبروا بالله كتاب وست يمتاج هناك وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وسلط عليها الإلحاد والتحريف فسلط عليها بالصلاة الإلحاد والزنبل والتحريف مكير والتأويل معول كما حرفت اليهود والنصارى يهودا أن نصارى تحرف اندادرقوت نصوص التوراة والإنجيل بتوراة لاي نص هونون بإنجيل لاي نص هونون تحرف اندادرقوت. والمشابه لليهود كيهودية يتمساسل على الحقيقة بأونتنيو هو من تنكس الله تعالى يالله انكبر يقدل بنفي أسمائه يالله انسمك ورك بمادرق وصفاته يالله انصفا ورك بمادرق ووصفه الله المقلد بصفات النقائص قدل بهني صفا ولا آدمي اندزوم على منور والحلول اندزوم ببوتا مسفر والاتحاد اندزوم مقطعطر كما قالت اليهود يهودا بلا اندالج اتحاد مالت عند ولت مالت كما قالت اليهود عزير ابن الله يهودا جمع من علج عزير كو يا الله لجنو وقالت إن الله استرها يهودا من قالوا إن الله لا كو استرها عرف يوم السبت قدامي كان. وقالت النصارى دم بلالج المسيح ابن الله عيسى يا الله لجنو علج. وكما قالت اليهود يهودا جماعة بلاندالج يد الله يا الله مغلولة بخيل نو الله كو سستام نو يا الله جتا طفينا تخير قالوا وغلت أيديهم. وقالت يهودا جماعة بلالج إن الله كو فقير دهانو ونحن أغنياء إنيا حبتا موشنا النالو. وقالت النصارى بلالج إن الله كو والمسيح ابن مريم الله مالت مسيح يمريم لجنو قالوا. وأن الله قالوا ثالث ثلاث يسوستنيا نو قالوا. وقالت القبورية دمو بلالو. والمعطلة كلا معتزلة من الأحباش كأحباش هونت وغيرهم كالرجم إن الأولياء وليوتشكو والصالحين صالحوج يشاركون الله يشاركوا تعالى. እንግዲህ ተነሷራዎችና ከይሁዲያዎች ምን ለያቸው? ጀማዓት አህባሽያ የአህባሽ ጀማዓ ተነሷራዎች ከይሁዲያዎች ምንድነው የሚለያቸው? የሚለያቸው አለ እንዴ? የለም። ለምን? لأن الأولياء وليوች ይላሉ والصالحين صالحዎች يشاركون اللهን ይጀጋሩታል علم الغيبን ያውቃሉ ይላሉ። የራቀን እነሱ ያውቃሉ ይሏቸዋል እኮ في تدبيره በሚደብረው ተድቢሩ ላይ ወሙልኪ በስልጣኑም ላይ وفي عبادتي بعباده እሱን በመገዛትም ላይ وأن الله እኮ لا يوصف አይወሰፍም አሉ بصفة በصفة የሚወሰፍ አይደለም አሉ። مثلا ينزل ربنا إلى سماء الدنيا الرحمن على العرش استوى صفانه وجاء ربك والملك صفا صفا ይህንን صفة ወርቅ ያደርጋሉ። وليس አይደለም عاليا ከፍ ያለ على خلقه ተፍጥራኖቹ በላይ አይደለም ይላሉ። ولا مستوين على عرشه كعرش በላይም ከፍ ያለ አይደለም ይላሉ። ولا ينزل إلى سماء الدنيا ወደ ዱንያ ሰማይ አይወርድም ይላሉ። وليس له يد ለሱ እጅ የለውም ይላሉ።
ولا وجه فيت يلوم يلالو وليس داخل العالم عالم ውስጥ አይደለም ይላሉ ዓለም ውስጥ የገባ አይደለም ይላሉ ولا خارجه ከዓለም ውጭም አይደለም ይላሉ እሺ ወዴት ነው ولا يمينة በቀኝም አይደለም ولا يسيرة በግራም አይደለም الى اخر ما يقولون የሚሉት ድረስ መጨረሻው ድረስ መመልከት ነው من صفات اللاتي ከዛች ሲፋ ሙቅተዷሃ የምታስፈርድ ከሆነችው ወሙአዳሃ እሷን እኮ መተግበር የምታስፈርድ ከሆነችው ወሰፉላህ አላህን ገለጡ አህባሾች ቢአደሚን የለም በማለት አላሁ መውጁዱን ቢላ መካን المحد ጥርት ያለ ቢአደም المحد ማለት ጥርት ያለ يعني ምንም የለላ አደረጉት አላሁ መውጁዱን ቢላ መካን ይላል ከፈሮቹ ደግሞ አላሁ መውጁዱን في كل مكان የተለያዩ ናቸው تعالى الله عما يقولون ከሚሉት ነገር አላህ ጥራት የተገባውን ዑሉውን ከቢራ ትልቅ የሆነ መላቅን አላህ መላቅ ይሁን ስለዚህ የአህባሽ ጀማዓዎችና ይሁዳዎች ነሳራዎች ምንም የሚለያቸው ነገር የለም ሙሻሪክ ናቸው مثلا ይሁዳዎች